حاجة تمني هذيك. هيا صح غلقتي البيبان يا اخي، غلقتي طواقي يا ولاد، دخلت poste cassette وذو تشوكوه بالك رد بالك يا بابا. خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا ملاح سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في الصغار. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا l'affaire Mickey. خويا حبط مصطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصحراء هو في ENTV. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé. ناس ملاح cité sont là. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. خلعتني، واش بك هبلت؟ لا هاد الساعة مازالني بعقلي. واش تحب؟ ça va عمي والناس. لاباس، واش تحب؟ اسمع. دير طلة في هاد ال poste. اش كاين؟ poste. ال poste. ايه خليه لي ومن بعد نطلب فيه. في هاد الساعة راني لات. بصح ما ديروش كيما la télévision اللي جبتها لك المرة اللي فاتت. la télé واش بيها la télé؟ كيف واش بها عمي والناس؟ انت نهار كامل في التخنتيش تاعك عطلك تلفزيون كلام ما كان يصوتي ساعات وشوية تجو les grains. إيه. عطيته لك صابوتيت لي كاع المسلسل. مسلسل؟ ايه. كنا العجوزة حاتها بلي محينك، الجيران كاع المسلسل تاعهم تاع اللي خندرو تزوج مع هذيك زميرالدا، غير في التلفزيون تاعنا كل ما تجي حلقة بارك عليها. حطوا لهم ومن بعد التابع. يا صح. احبس. او اسمع ما تقلقنيش، راك تشوف فيا راني لاتي. اي justement واش تخنتي جديد يا شيخ؟ هذا تخنتيش، حنا خدامين، حنا نخمو، حنا مخاخ، حنا ننفونتيو يا محاينك، ما نقعدوش شادين الحيوط. هادي شوف، اطلب، قول، شبيك، لبيك، وكوكب الارض يكون بين يديك، لا طيارة، لا بابور، لا فيزا. هادي. ايه واش تحب؟ نتيليبورتيك؟ انا ما سيبورتي حتى كيف خاطرني بالون. نتيليبورتيك. تفاكسيني. هادي تفاكسي العباد. هادي تفاكسيك. يا اخي ça va mais والناس لاباس. راني لاباس. ماشي vélo، ماشي انا vélo. ايه vélo، تحب وين تحب تروح، ميامي، البلاد اللي تحب قول لي عليها توصلك. احبس. كاش ما سفيت فيها؟ والو. اشعل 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 اشعل. فاكسيني كرهت يا خويا كرهت. حبيتي فاكسيني لميامي، تعرف ميامي؟ شوف لي كاش adresse شابه وبعث نبعتوك لميامي، بصح رد بالك هاد l'appareil اللي راهي فيك هنا هاد بالك باش نقعد انا وياك en communication ما يلزمش تبحرها، parce que الا بحرتها كلاك بوبي الارض fini. C'est bon ماشي مشكل كاع، même انا راح نتبحر انا مانيش حاب نولي كاع عادي. روح اشعل اشعل اشعل. احبس روح. Attention راح démarrer. Attention طير روح ريح طالع اطلع زيد زيد. مسكين. هارون، هارون ولدي، هارون، هارون ولي، هارون راك في la mauvaise direction ولي. الطابع هذا خويا، الطابع خويا سقسيك. taxiphone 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 باش نعيط taxi phone taxiphone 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 هاك ها صدقه في سبيل الله. لدينا صناديق، لدينا قناديل. اهلا وسهلا، مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا حبيت نسقسيك، l'arrêt تاع trolley باش نروح في البيس. نحاس، النحاس، لدينا النحاس. مرحبا بكم، أبارق من الشاي، هيا هلموا. مرحبا بكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. السلام عليكم. عليكم السلام. يا اخو taxiphone. لم افهم. taxiphone taxi، انت تحب تعيط لصاحبك وين تروح؟ مع تاكسي، مع taxiphone. لم افهم. ترولي. تفضل، قماش جودة عالية، أقمشة فاخرة بأثمان جد معقولة، حرير من الصين. حرير هذا، نهضر لك على taxiphone تقول لي حرير هذا، حرير هذا. الناس راهي بالفلانير وراهي بال laine ولا الباكا، هذا قماش هذايا. احنا نسترزق أرجوك. والله غير bien، اللبسه واللغة. الضحك بلا سبب من قلة الأدب. يا اخو اسمعني، هذا قماش ياك حرير. اسمعني يا اخو، انا كي شفت اللبسه والهضره قلت برك راني فيك شحال حلقة من الماء تاع مسلسل ولا هذا لو كتكفن به ميت يتغم. دعنا نعمل أرجوك. لا واش كاين؟ واش غير الخير؟ ها؟ واش؟ هذا جبت لي حومتك ياك، شفع عليها، ماشي هدا تاع رجال هذا. اصمت يا هذا. كش ما درت انا، ما كان والو، راني صامت. كش ما كاين؟ هيئته غريبة عنا. شكون هذا؟ أظن بأنه جاسوس. لا ماشي جاسوس انا، شبيك ça va pas. اصمت يا هذا. راني صامت، هضرت معاه قلت له l'arrêt تاع طرولي بنولي للدار يا اخو، قاعد هنا انايا، لا خاطيني ولا راكم في وليمة ولا ربي يعاونكم. ما هاكو لابسين ماشي معروض انا صاحبي، الله غالب ولا غير الاخر اللي بعثني انا ماما ماشي هنا كاع، مش كيف تخلطت لي فاشفى عليها ياك. انا ماشي جاسوس، خاطيني خويا، انا عيطوا لي هارون ولا غير عيطوا لي هارون يا اخي. انه ينطق باسم مولانا. اسكت ايها الوقح. شكون مولاك هذا؟ ماشي مولاك، انا هارون راشدي، انا شبيك تخلطش. اسمع يا اخو والله ما نمشيش بالموس انا، خاطيني. اسمع حيت تزعف في روحك يا اخو ماشي مليح، كش ما يطرطق لك عرق في راسك من الزعاف ولا la tension دايرة حاله في وقتنا معينك. خذ رايي. اسمع الشيخ، شوف رحم في بابك، نديرو بها زوج قهاوي، انا نخلص لا انا نخلص، نفهم خاوتي بلي ما كان والو ان شاء الله. على بالي اكون في عرس جيت بلا عرضه، سامحوني والناس اللي normalement ما يفاكسينيش هنا يا اخو، هنا هكذا. فلناخذ. لا لا ما تحاماوش، اسمع ما تحاماوش يا اخو، تحاماو تحاماو تحاماو، اشفع عليها اشفع عليها. بالعقل. أيها الوقح. قرام رحمة ما عندك في قلبك انت، باين حقودي انت. قلت لك قهاوي لا لا تايات لا لا. اوه تشيبا تاني لا لا. مصرفه انتيك بونو حنونه كاع. شوف شد مد زلق طاح ناض راح، ما تقول حتى واحد، ما نقربعش كاع. نعطيك تشيبا تخلي لباباك تعرف كيفاه، بعد سبين بام كان هنا وراح والو. شفت ميامي الناس برومالي ميامي، وانا قلت نروح ما نوليش ديك الحصله. ها وهذوك لاباس به في الحومه يدوروا. عطاني هاد البريك ولا مش عارف كاع واش قال لي، لا بابور لا طيارة فيزا ما كاش. قال يدخل في البلاد واحد ما يعرفك. انا نطلقت جمل في وجهي ميامي. هاد المصيبة واش ندير؟ ها والناس يا خويا وراك وراك، شوف على اخوك وراه. ها وجهته. من أين أنت؟ أنا يا خويا أنا أنتيك، أنا خاطيني نسكن في لاكاسبا في القصبة باب جديد. حنا الناس ملاح cité يا خو والله العظيم. ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ ما مهنتك؟ بلاش ولا اللغة هذه في المسيد أنا ولا أفطن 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 يا chômeur حيطيست. يتكلم بلغة أجنبية. هذا جاسوس يا سيدي. جاسوس؟ اي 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 كنت داير فيهم حالة هاد السيد هذا. جاسوس. ما اسمك؟ هارون. هارون راشدي. إنه يستهزئ بي. لا لا حاشا لله، أنا استهزأ بك، ça va pas نديك الكسوة ضربة حنون راك fort شيخ. اسكت. دعوه في السجن. سأستشير مولانا في هذا الأمر. لا يا خويا لا، اسمع يا حاجي يا البركة يرحم في بابك يا خو، اسمع زوج دقايق برك. من هذا المسكين؟ ماذا فعل كي تسجنوه؟ يا لثيابه كأنه بهلوان. إنه جاسوس. أنا جاسوس دارين زردة عرسوا بيا اليوم أنا. لكنه لا يبدو كذلك. هذا لا يخصك يا صغيرتي، فاذهبي لأمك وقولي لها أن تحضر لنا الشاي، أليس كذلك؟ بالعقل يا خوتي، علاه بالعقل بالعقل. واش درت لكم؟ واش درت لكم يا خوتي؟ يا خويا ما درت والو والله غير ما درت والو يا خويا. علاه لقد جاء الكثير من الرعايا يشتكون منك إلى الوزير، يقولون إنك تتكلم لغة غريبة هي خليط من العربية ولغة أخرى. اسمع، بدون لف ولا دوران، اصدقني القول، من أين أتيت؟ والله غير واعرة باش نفهمها لك يا شريكي، أنا راهي تلفت لي، مانيش عارف كاع شنو صاري. Normalement مانيش هنا، لو الناس كاش ما خلطك تشوف نطيحني في مصيبة كاع. اخرس اخرس. لا أوصلت بك الوقاحة إلى أن تنتحل اسمي؟ لا حاجة والله ما سميت عليك الباطل ما والو والله، سقسمني قادر. مشعوذ مشعوذ مولاي. لا اقطعوا رأسه. هايلك والله غير هايلك، احبس يا بيلدوزر، وين راك جاي؟ احبس، وين راك زادم؟ شوف هايلك هذيك انا والله غير انا هارون راشدي، مكتوب وين نسكن دارنا، mais كاع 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 والله غير كاع normal، والله غير واسمني هارون راشدي، ماشي الغلطة تاعي انا. والله ماشي بلادي. احبس يا بيلدوزر، احبس بالاخر. ما كاش كيف نكسبليكيها لكم. لا مخلطه والله غير مخلطه. يا الوناس وين رميتني يا الوناس. سبحان الله، ما أبرع هذا الحرفي، وكأنه أغلق على هذا المشعوذ داخل تحفته. ما هذيك la carte d'identité تاعي، التصويره تاعي noir et blanc عندنا قديمة شوية بصح والله غير انا. سحر، إنه سحر مولاي. عندي ما نعاود يا. إنه سحر مولاي، إنه السحر. سياف. لا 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 لا، هذيك carte d'identité. سياف. يا خويا يا خويا لو جا ربي يا لا لا، توقف توقف. خاطيني خاطيني يا خويا. توقف، انتظر. يا الناس. انهض. لا تخشى شيئا، تعال معي. هذه دار ولا خليني كنت ترمي فيها ال numérique اللي تهنى. بصح شوف الخيم تاع l'OPGI وراك محادي عليها والله يعطيك الصحة، مازالت ب l'emballage تاعها. تعال يا هارون أريك شيئا. أترى هذه العلامة؟ نفس العلامة التي في ذراعك. يا كيما هذه، يا ما تقوليش انت يماك تاني توحمت على تشارك. تشارك تحايك. أتدري لماذا يرمز هذا؟ هذه العلامة هي علامة عرش العباسيين، فأنت مني وأنا منك. بالأحضان يا حفيدي. بديت تتصر. كيف حالك يا حفيدي؟ ما دامني حي كاع لاباس. تعال اجلس إلى جانبي. تعرف لو كان كنت عارف هذه هي تسلكني، بنادم يقلع ب demi-manche ولا ب débardeur خير. يضحك على كلش. تاك débardeur demi-manche مربى دار. أنت لطيف جدا. لا باس. انا في الاول شغل ما فهمتش، على خاطر غير جابتني فتنة لقيت الجمل عند راسي والناس رايحة وجاية، قلت بالك طحت في كاس سيرك في ميامي، باش من بعد فهمت واحد يعيط على التفاح واحد النحاس، ما ركت بلي راني في période ماشي تاعي، صح وين عالم الله، حتى جاو دوك زوج خدامين تاعك هذوك الخشان حكموني منها يدي قرب قطعوها لي، والخلعه الكبيرة كي جاو قصوا لي راسي الحاج، اسمح لي عمو ركابين شفو، الحمد لله خرج سلامات، بصح بديت نوالف الله، بديت نوالف خير ميامي. شنو هو اللي مجيني شوية برك هذا اللباس يناسبك وأنت تبدو في غاية الأناقة. أنت الآن واحد منا. هي والله غير لو كان ما تحرقوش حوايجي في ال voyage خير عمو. تريكوش بي بكدايا pantacourt الله الله غير تما. هذه تحس حكاك معروض في عرس في صالة ولابس الفرقاني. المهم أنني مسرور جدا أنك وصلت إلى هنا في عهدي لكي تشهد التطور الكبير الذي وصلته حضارتنا. نحن الذين أذكينا شعلة الفنون والعلوم وأرسينا منارة البحث العلمي وأوصلناها من خراسان إلى الأندلس، وما زلنا نطمح في التوسع والانتشار. اسمح لي يا عمو، اسمح لي باش نعاود نفلاشيك برك ونردك à jour، parce que راك ملوبي حكايات. الاندلس هذه حنا عندنا واسمها اسبانيا، ولات ان شاء الله بالفيزا، لازم ندير فيزا شنغن، وواحد كيما انا هكا كحلو بشلاغم ما شكيتش. انت راك امير مؤمنين وخليفة وما ادراك، ما يعطوكش الفيزا دي، غير ما تنساها من بالك، تكحلش عليها. خاطرش مليحة الحضارة كي ديتها الاندلس بال bagage تاعكم وكذا، ويلاه العلم يا العلم، بديتو طالعين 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 لحقتوا الاندلس، من الاندلس كملتوا، جاتكم ال bagage جاكم ثقيل وين؟ في Poitiers. واش درتوا؟ خليتوا ال bagage ووليتوا يدين فارغين، وليتوا اللور، تراجعتم كما تقولوا، تراجعتم. كان والو، الماء هزكم، كان والو. رجعنا الى الخلف؟ ايه. أتقصد أن كل ما بنيناه ذهب أدراج الرياح؟ عمو ما تزعفش علينا، الناس ما خلاوها، قال لك اللي يبني ويريب ساسو من الدي. لا. يبدو أن أحفادنا لم يحفظوا شرف الأمانة. علاش كش ما خليت لنا عمو؟ اسمع. ديري الخير في الحشيش، ديري كمية طعام حبيتي تمديها لي كي كنت في السجن. معذرة يا سيدي، لكني لست من أعتني بالسجناء. هيا c'est bon، هاي ما فيها حتى problème، هاي c'est bon، c'est pas grave، هاي normal. مسرورة جدا لرؤيتك حرا طليقا، لكن ما اسمك؟ خبي ال télécommande، حبس l'activité، ارواح تشوف le monde، انا اسم سيدي. وغلقي باب الدار ما تخليش القط برا، وغاكو ناس ملاح صدم علينا في السهر. حكايات compliquées تضحك وتبكي، يلعبوها sérieux ويا la fermiquée. خويا احبط مسطح طيح تموت تكريفي، راك ترقلي مصباح والصحراء هو في l'ENTV. النية والقلب حنين، همومنا معاهم منسيين. وش بيك راك traumatisé، وجهك راه gris métallisé، ما تخافش هذا programme télévisé، ناس ملاح cité sont là. النية.